عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناكم اليوم بحلوة ديال الشوكولات ولا كريم باتيسير ولا الكاسترد اللي كتجي احسن من رائعة، كتجي زوينة ولذيذة، ونتمنى انكم تجربوها بالصحة والراحة. وندوزو ان شاء الله مع المقادير. المقادير الحلوة ديالنا ديال اليوم، عندنا 2 كيسان بهاد العبار، كنعبروا 2 كيسان ديال الطحين، كاس ديال السنيده، كاس الا ربع ديال الزيت، مثلا اللي ما عرفش كاس الا ربع كاس وكنقصوا منه ربع ديال الكاس ديال الزيت، كاس ديال دانون فاني. طبعا انا غير حيت عندي حك كبير عبرت به كاس. وعندنا هنايا معلقه ديال الخل، معلقه كبيره ديال الخل. طبعا انا استعملت الخل الابيض، الا عندكم خل التفاح ولا الخل العادي كتستعملوه. عندنا هنايا 2 خمارات، وعندنا 2 معلقات كبار ديال البودره اولا الغبره، لا بودر ولا الغبره ديال الشوكولات. وعندنا هنايا 2 ديال البيضات. ونمشيو مع الطريقه. طبعا كنديروا 2 بيضات، كنديروا كاس ديال السنيده، كنحركوا بهذا الشكل. كنزيدو كاس ديال دانون، بعد ما زدنا دانون نحركو بهذا الشكل. كنزيدو الزيت، كاس الا ربع ديال الزيت ولا كاس ناقص ربع كاس فيه ديال الزيت. كنزيدو طحين، غادي نزيدو الخل، نزيدو داك المعلقه الكبيره ديال الخل، وغادي نزيدو هذا 2 معالق ديال البودر ديال الكاكاو ولا الشوكولا، و2 خمارات. بعض المرات فاش نكونوا درنا المقادير كلها اللي عندنا في شي وصفه وشفنا، حيت عندنا اختلاف في الطحين، كيكون الطحين كاين اللي كيشرب كاين اللي كيشربش. مثلا انا هذه دابا فاش خلطتها بانت لي هانتوما كما كتشوفوا، واخا كتشوفوها سائله ولكن انا في يدي قاصحه. انا ما كنبغيش كي كتكون عندي قاصحه، لان ما كتجيش مفشفشه، ما كتجيش قطنيه كما ديما كنقول لكم. فاش شفتها بحال هكا قررت انني غندير هذا غير كاس صغيور. هانتوما كاس صغيور، درت الربع ديالو ماشي حتى النص. غادي نخوي شويه ونشوف القياس ديالي، لان انا ما باغاهاش تكون قاصحه، بغيتها انا تكون ليا مفشفشه اولا قطنيه كما كنقول. غادي نخلطو ونشوف. دابا بان ليا بانني خصني هذاك ربع كاس ديال الحليب نزيدو كله صافي، وكندخلوه في هذيك سميتها، كندخلوه في ديك الكيك ديالنا صافي، ونحركوه بحال هكا ونرجع ليه. بعد ما درنا المول ديالنا بالزبده طبعا والطحين، كنجيبوا الحلوه وكنخويوها بهذا الشكل.
صافي وكندخلوها الفران. درجه الحراره ديالو 350 بالنسبه للناس ديال امريكا. بالنسبه للناس ديال المغرب وقيلا 180 يا 180 درجه. وكنخليوها تقريبا واحد 45 دقيقه ونعاودو كما كتشوفوا. من بعد ما كنخرجوها من الفران كنحطوها في الطبسيل اللي غادي نقدموها فيه. وانا عندي مثلا هذه هي باش درت الثقب. مثلا الحاجه اللي كيكون عندها بحال هكا اي حاجه غادي تدخل لكم تكون دايره ولا يكون عندها شي رسمه ولا شي حاجه، كتحاولوا على انكم ديروا ثقب. مهم عندنا هما ديروا ثقب صافي. وغادي نمشي غادي نحضر ان شاء الله لا كريم باتيسير عندكم في ديجا دايره في وصفه لا تارت البارده، لا تارت ديال الليمون والكاسترد. ديجا عندكم وريت لكم كيفاش كنصاوبوا لا كريم باتيسير. دابا غنمشيو غنوجدوا. دابا من بعد ما وجدنا الكاسترد ديالنا كنبقاو هكا كنشدو معلقه وكنخويوه. طبعا غادي ننظف كاع داك المحيط ديال اللي كيتخوى لي دابا فيه بحال هكا. نحاولوا على اننا كنعمروا دوك الثقب، نعمروهم حتى الفوق. طبعا واخا بحال هكا يتخوى ليكم فوق الكيك ماشي مشكله، لان اصلا فاش غادي نكمل غادي ندهنوها حتى هي. دابا من بعد ما عمرنا كاع الثقب كنشدوه وكنبقاو هكا كنديروه فوق الكيك كله، كندهنوه في الجوانب ورجعوا ليه. ملي خرجناها من الثلاجه داك الفتات اللي بقى لينا من الحلوه كنزوقوا به بحال هكا الحلوه كلها من الفوق بحال هكا كما كتشوفوا. كنزوقوا الحلوه كلها وغادي نرجعوا لكم في التقديم ان شاء الله. وطبعا حبيباتي من بعد ما دخلناها للثلاجه كنجبدوها وكنزوقوها طبعا بالمنظر اللي بغيتو. انا كان عندي بحال هكا كاوكاو، اكتفيت غير بداك الفتات ديالها هي نيت ديال الحلوه وزوقتها من الجناب كما كتشوفوا. زوقتها من الجناب ومن الفوق بكاوكاو. وكتكون هذه هي النتيجه النهائيه ديال الكيكه ديالنا ديال الشوكولات والكاسترد او لا كريم باتيسير. كتجي هكا كتشهي، كتجي لذيذه ورائعه. ونتمنى انكم تجربوها بالصحه والراحه. وما تنسوناش بالدعاء ديالكم وبالاشتراك في القناه وعمل لايك للفيديو وشهيه طيبه.